اكتشاف قوة الجلد الأصلي راه ما كيموتش يا أخي، كما غنوضح لك دابا. الصمتة اللي في يدي ضربت سنين، واللي هي هادي كما كتشوف، خدمة يدوية متقونة، كلشي خياط لي. غنهضروا على هادي اللي ضربت سنين، لو كانت من البلاستيك او شي حاجة اخرى راه ما غاديش تضرب هاد الطول. مثلا هادي ضاربة واحد 5 سنين او شحال، غادي تقدر تشري من بياسة. هنا دابا غادي تشوف بانه الخيط راه الخدمة اليدوية كتلعب دور كتير. هذا تكتشف معنا، هنا غنقطعو وبزز، ها هي ضربت سنين ولكن الخيط والجلد ما كيموتش يا اخي. ورغم ذلك راه ما كاينش الحماية. لو كان الحماية وكيدار produit وكيدار على الاقل عي الزيت، راه غادي يضرب واحد المدة اطول وغيبقى الجلد اصلي ما كيموتش. الجلد ما عمرو كيموت، قد ما انت كتعتني به وهو كيبقى حي. وها النتيجة كتشوفوا فيها في الفيديو من بعد هادو ضاربين سنين، وكتشوف بنقطعوا ليهم البزيمات وكنصيبوا معاهم صعوبة باش تحيد منهم البزيمات او تقطعها. عاد نوضح لك، لو كانت ماشي خدمة يدوية وخياطة يدوية راه تقطع ساهلة، راه باقي الجلد صحيح، غير الحماية اللي ما كايناش وضاربين مدة طويلة. في نظريتك انت هادو شحال ديال غادي تضرب انت من وحدين سواقيين ماشي من الميكا او من السفيفة، تقدر على الاقل تضرب وحدة في العام، غطيح عليك مضوبلة. وهنا نزيد نوضح واحد الحاجة اللي بزاف الناس ما عارفينهاش، اللي هو ما عمرك يا اخي تشوف شوفة كاملة في شي بياسة الا انت بغيت تشريها. ماشي نهضر لك انا على هاد البياسة او كوليا او جميع المجال، كاع الحوايج اللي كتهتم بهم وكتعامل بهم في الحياة ديالك، ما عمرك تشوف شوفة كاملة. شوفة كاملة اما كتبين لك المليح او لا القبيح. ديما ركز على جزء بجزء. شوف الجلد كيفاش باقي صحيح، اللهم بارك، وراه مسحات، ولكن الجلد كيبقى ديما جلد، ما عمر الجلد كيموت، ديما كيبقى جلد. قد ما كتعطيه ال produit هو كيبقى حي. تحياتي لجميع الاخوان اللي مهتمين بهذا المحتوى.